قال لك كحالش يخدموا، ولاد البلاد ما يخدموش. بريجيتو الشباب الجزائري، هاهم كحالش في الرحمانيه اللي يخدموا في الشوانط. قال لك انا ما نخرجش السكنة تاعي، انا بنيتها وانا نديها. نتوما ما تعرفوش les Africains كيف دايرين. نتوما عجبوكم كي كان يخدموا بنص سومه وتحرثوا عليهم. ولاد البلاد ما يخدموش. انت تحب في ال projet تدي 10 ملاير في ال projet، ولاد بلادك تعطي له مليون. صباح ربي، صبحنا على lacrymogène. هاي دويره كاع راهي هكا، que ce soit la ville ولا les environs تاعها. علاه؟ قال لك في الرحمانيه تيراو الاخر، راهم les gendarmes مع les Africains تماك. والله غير كارثة. احنا شوية ودراري صغار كيفها مساكن، ربي يجعل الخير. السلام عليكم l'équipe. ما على بالناش لا نقولوا راهي كحلة ولا خضرة. شراه صاري خوتي في الرحمانيه في Alger؟ قال لك راهي كاينه احداث شغب وعنف بين قوات الامن والافارقه في واحد الورشة تاع البناء، في واحد ال chantier. كاينه ناس راهي يقولوا باللي هذوك النقراوه الافارقة دخلوا للسكاني وما بغاوش يخرجوا منهم، وكاين اللي يقول لك لا، كاين اللي يقول لك هذوك الافارقة كانوا خدامين في هذاك ال chantier، ومول هذاك ال chantier، المقاول ولا المسؤول على هذيك الورشة تاع البناء، ما بغاش يخلصهم. وهادو الاحداث خوتي وهاد les cas كيما هكا يصروا شحال من خطره. شفنا بزاف تاع مقاولين وشركات تاع البناء والاشغال العمومية تجيب افارقه parce que اليد العاملة رخيصه، راك فاهم، و même temps ما يسوروهم ما والو، يخدموا بهم، ومن بعد من يكملوا الخدمة بهم ولا من يكمل هذاك ال chantier ما يخلصوهمش ويجيبوا لهم عناصر الدرك ولا الشرطه. سما دروك نروحوا ونولوا problème. وراه ال problème الكبير ولا كيما يقول لك جوهر الاشكال؟ راه في المقاولين خوتي، وراه في هاد المسؤولين تاع ورشات البناء، parce que كاين قانون في الجزائر يعاقب على العمالة الاجنبية الغير الشرعيه. سما كي تخدم واحد بطريقة غير قانونية القانون يعاقبك. وشوفوا وين وصلنا خوتي. وكاين اخبار راهي تدور في مواقع التواصل الاجتماعي، ما على بالناش لا est-ce que كاينه منها ولا لا. قال لك كاين اصابات بالغة الخطورة في صفوف الدرك الوطني، وشفنا des vidéos، النار مشعوله، البناوات، les Africains طالعين فوق السطح ويقايسوا. قادرة تصرى فوضى وتصرى كارثة لا قدر الله، ونروحوا الى ما لا يحمد عقباه نتيجة هذا التصرف الخاطئ من هاد المقاولين. خاطرش نتوما تخدموا les Africains، تخدموهم ومن بعد ما تخلصوهمش، و déjà القانون الجزائري يمنع هذا. سما نتمنى من السلطات المعنية والجهات الوصية تضرب بيد من حديد، تضرب بيد من حديد باش هؤلاء المقاولين يكونوا عبره لكل من يعتبر، parce que شوفوا وين وصلنا. هذه هي اللي بغيت نوصلها لكم في هذا la vidéo. الله يجيب الخير، هذا ما نقولوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.